Ok, donc c'est le moment de créer notre première migration. Donc, باش نجينيريو la migration ديالنا غادي نستعملو l'artisan. Alors, غادي نمشيو نشوفو la commande qui nous permet de générer un fichier de migration. Cliquons sur entrée, غادي تلقاو une commande اللي هي make migration. Alors, غادي نشوفوها. Et elle dit create a new migration file. Très bien. يلا. باش نجينيريو دابا لا ميغراسيون يسوفي نديرو php artisan make migration وهاد لا ميغراسيون خصنا نعطيوها ان نون. الوغ باش نعطيها ان نون ندير مثلا post table جو كليك sur entrée ونشوفو اشنو غيعطينا. Alors في la création de migration tu génères un fichier فيه la date هي مثلا 2019 le 9 10 et le nom ديال le fichier اللي بغيت هو post table. alors نشوفو le contenu ديال le fichier de migration. Donc, وهذا. Alors, généralement, une classe, il y a le nom post table. Alors, شوفوا كيفاش كتبها ليا puisque c'est une classe, donc كتبها بالباسكال case. Alors, normalement, أنا راه استعملت واحد la convention. Alors, في la création ديال les fichiers, إذا كان عندك le nom de fichier fait plusieurs mots, تدير ما بيناتهم underscore. Alors, هنا تدير underscore تعرف بأن هذا c'est un mot وهذا un mot. Donc, la première lettre tu diras majuscule ou la première lettre de deuxième mot tu diras en majuscule. Donc, هذه تتسمى snake case. Automatiquement, on dire snake case في la classe يحولها ل Pascal case. هذو ce sont des les solides principes ديال développement. Donc, هنا général il y a une table, une fonction اللي هي up, une fonction down. دونك هنايا عاد خاصنا نكتبو هاد الكتابه اللي كاينه هنايا. يعني مثلا في الاب غير خصني نصاوب نعيط على هاد لوبجي اللي تسمى الفاساد سكيما اولا شيما اللي فيها اون فونكسيون كرييت وفيها هنا لو نون دو لا تابل اللي بغيتو يكون في لا باز دو دوني اون فونكسيون انونيم. وسط هاد لا فونكسيون انونيم تندير مونسيوني لي شون وهاد لي شون تنمونسيونيهم ان اوبجي سميتو دولار تيبل في هاد اللوكال اللي هو تيتسمى ان اوبجي من اون كلاس مثال بروبرينت. هادشي كله خاصنا نديروه مي كاينه واحد الطريقه اللي هي اكسبسيونيل ويجينيري ليا هادشي كامل اللي هنا سوف بيان سور لي شون اللي بغيت ندير انا في لا طابل ديالي. يلا دونك اول حاجه غادي ندير نسوبريمي هاد الفيشي اللي عاد دابا جينيرا ديال ميغراسيون ديليت ونمشي نجينيري اونكور اون فوا لا ميغراسيون فيا لانفيت دو كوموند php artisan make migration. وهنا خصكم تكتبوا واحد الكتابه اللي هي سبيسيال. غنقول ليه create le nom de la table bon underscore le nom de table بغيت نسميها posts وهنايا نقول ليه table. الا دابا درت اونطري غادي يجينيري ليا ان فيشي دو ميغراسيون. هنا راه قلت ليه بان راه بغيت نكريي اون تابل سميتها posts. اون تابل سميتها posts هادي c'est un nom spécial لانه لارافيل تري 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 انتيليجون وراه عرفني انا شنو بغيت. الوغ الا مشيت مثلا نشوف الفيشي دو ميغراسيون شوفوا معايا لو كونتوني ديالو اوتوماتيكمون لو نون دو لا كلاس هي create post table ردها باسكال كيس مزيان. ولاحظوا معايا في الاب اوتوماتيكمون دار سكيما create لان قلت لها بغيت نكريي اون تابل سميتها posts. اوكي اوتوماتيكمون عطاني الاي دي لان ما كايناش شي تابل ما فيهاش الاي دي بريماري كي. و اوتوماتيكمون في لا تابل شاك تابل في لارافيل يمكن لكم ديروا فيها الكرييتد ات والابديتد ات وجيري اوتوماتيكمون افيك لارافيل. دونك هاد لا ميثود تايم ستامبس هي اللي تجينيري الكرييتد ات اي ابديتد ات. حنا غادي نتعرفوا على هادشي هذا ونديتا ان شاء الله. ولتحت غادي تلقاو في الداون تيدير لكم دروب اف اكزيست بوستس. هادشي هذا ما داروش لنا في المره الاولى حيت ما درناش لو مو اللي خاصو يكون. اوكي يقدر شي واحد يقول ما بغيتش انا نكتب لا كلاس بهذا الشكل create post table ولاني بغيتو جينيري ليا الاب والداون افيك سكيما create اكسيتيرا. واش كاين الحل؟ الجواب هو وي كاين الحل. عاوتاني غادي نسوبريمي هاد الميغريشن اونكور اون فوا موف تو سيكل بين وغادي نمشي لانفيت دو كوموند ندير داكشي اللي كنت داير في الاول posts table وباش نقول ليه جينيري ليا اون تابل نقولها ليه نقول ليه كري اون تابل كاينه واحد الفلاغ اولا واحد لوبسيون سميتها داش داش كرييت ونافيكتي لها لو نون ديال لا تابل مثلا بغيت نسميها posts. كليكون سور اونطري وغادي جينيري ليا
un fichier de migration fait la création de la table automatiquement. Bien sûr, خاصكم ديروا هذا الفلاج dash table create posts. Bon, on a mentionné le nom de la table اللي غادي تكون في la base de données. نرجعوا encore une fois نشوفوا le fichier de migration جديد اللي دابا جينيرا. لاحظوا معايا la table او la classe هي posts table. وها هو donc déclarer schema avec create et le nom de la table اللي بغيت هي posts. وحتى aussi drop exist في down. Encore une fois غادي نسوبريمي هادشي هذا لانه الكتابه اللي هي recommandée par Laravel هي اللي درت لكم الثانيه مي حاولت نعطيكم كاع لي كاب بوسيبل. دونك نرجع encore une fois جينيري هذه هي الطريقه اللي هي ايديال pour générer un fichier de migration. كليكون sur entrée. حاجه واحده اخرى اللي خاصكم تاخذوا en considération هو le nom de la table خاصو يكون pluriel. Le nom ديال la table خاصو يكون pluriel. هذه هي لا كونفونسيون اللي كاينه في Laravel. دونك نحاول نزيد دابا دوطخ شون باش نزيد ان شون ندير table دولار بيان سور table. لو شون بغيتو يكون في لا باز دو دوني هو varchar. دونك ليكيفالونس ديالو هنايا هي string وسميت لو شون مثلا title. وفي الدوزيام بارامتر نقدر نمونسيوني لو نومبر ديال لي كاركتير اللي بغيتهم يكونوا في هاد لو شون في لا باز دو دوني. نعطيه مثلا 120 كاركتير. الا ما عطيتوش هنايا deuxième paramètre هي la taille ديال le champ في la base هي خد باي ديفولت 255. نزيد un autre champ ندير l'autre champ هو le contenu la content. le content غادي نديكلاريه text باش ما يكونش limité يكون illimité. et voilà donc نجينيري دابا هاد لا تابل في la base. نمشيو نتاكدوا نشوفوا الباز دو دوني ديالنا. لا باز دو دوني ديالنا هي ندير واحد الريفريش ما فيهاش نهائيا posts. فوالا دونك شنو هي لا كوموند باش نيكزيكوتيو لا ميغراسيون عقلتو. alors غادي ندير php artisan migrate enter. فوالا دونك جينيراليا اون سول ميغراسيون. علاش؟ لانه ديجا راه كان لونسا لا ميغراسيون الاولى اللي كانوا فيها هاد لي طاب كاملين. باش نتاكدوا اجيو معايا الميغريشن. في ميغريشن تلقاو بان لا بروميير ميغراسيون كانوا فيها ثلاثه لي فيشي اللي عندهم لو ميم نو لو ميم نيميرو لو ميم اي دي باتش. باغ كونطخ دابا لا ميغراسيون فيها ان سول فيشي اللي هو عطاها نيميرو واحد اخر اللي هو 2. ولا مشيت نفيريفيو لا باز دو دوني غادي نلقى بانه تزاد ليا اون نوفيل تاب اللي هي بوستس وفيها نفس لا ستركتور مونسوني في لو فيشي دو ميغراسيون تايتل varchar 120 content text ou timestamp c'est généré lié created at ou updated at ou bien sûr id généré primary key and auto increment. حاجه واحده اخرى بغيت نوريكم مثلا بغيت نبدل لا ستركتور ولا نزيد لا ستركتور نزيد ان اوتر شون على هاد لي شون اللي كاينين في هاد الفيشي هذا. alors سي بريفيرابل انكم ما تموديفيوش فيه خليوه باش يبقى عندكم كوم تراسابيليتي كوم كوا راه في الاول راه كنتو في الاول جينيريتو ان فيشي دو ميغراسيون فيه غير هاد لي شون. et après عاد تجينيرو ان اوتر فيشي دو ميغراسيون راه تكون فيه لا موديفيكاسيون او الالتر ديال هاد لا تابل. هاد لا تابل بغينا نديرو فيها لا كرياسيون ديال اون تابل فيها هاد لي شون ولكني دابا بغيت نزيد غير ان سول شون في لا تابل اللي هي ديجا اكزيست. alors هنا ما غاديش نديرو كرييت غادي نديرو تيبل. alors شوفوا معايا كيفاش غنجينيري هاد الفيشي دو ميغراسيون. php artisan ونقول ليه make migration نسمي لا ميغراسيون add underscore مثلا slug and active to posts table. هذا غير ان نو عطيتو لهاد الفيشي باش يكون سينيفيكاتيف نكون فهم اشنو بغيت ندير. ولكن واخا هكذاك ملي غادي نكليك على اونتريت نشوفوا اشنو غادي يوقع. الا مشيت نشوف دابا لي فيشي دو ميغراسيون وهذا لاحظوا معايا عرفني اوتوماتيكمون راني بغيت نموديفي شي حاجه في بوستس. وهنايا ما دارليش كرييت دار ليا تيبل حيت بغيت نموديفي ما بغيتش ندير لا كرياسيون. alors une fois جيت درت هنايا ان نون للميغراسيون ديتيكتا بانه كاينه بوستس وبالتالي عرف بانني راه بغيت نموديفي شي حاجه في بوست تيبل.
ولكن شنو بغيت نموديفي ما غاديش يعرف. كاين حاله واحده اخرى عاوتاني لا بغيت نعطيه ونقول لي انا بالضبط شنو هي لا طابل اللي بغيت ندير لها لا موديفيكاسيون، نقدر نحيد هادشي كامل اللي درت دابا، ندير مثلا غير اد سلوغ اكتيف، وهنايا نقول ليه داش قبيله باش كنا نديرو لا كرياسيون تنديرو كرييت. هنا غنقول ليه تيبل ونافيكتي ليه لو نون ديال لا طابل اللي بغيت موديفيه هي بوستس، ونكليكي على اونتري. متفقين؟ دونك غادي نشوفو عاوتاني اونكور اون فوا اش غادي يوقع. هكذا راه ما قلتليش انا هنايا بوستس، بون انا بغيت نسمي الفيشي د ميغراسيون اد سلوغ اكتيف، ولكن ما قلتليش بوستس. هنا باش نقول ليه راه بغيت نموديفي بوست درت ليه داش تيبل انسينيمنت بوستس. اجي نشوفو الفيشي د ميغراسيون الاولاني هذا ها هو add slug and active to post table، وقلنا اوتوماتيكمون عرف لو نون ديال لا طابل اللي بغيت نموديفي. باغ كونط لو دوزيام حتى هو اوتوماتيكمون يعرف البوست، علاش؟ حيت انا اللي قلت ليه داش تيبل وافيكتيت ليه بوست، ولو نون ديال لا ميغراسيون سماها بنفس السميه اللي عطيتو ديال add slug active. راه هاد الكتابه هادي اللي درت هنايا نون سينيفيكاتيف، لانه add slug active لايش حتى تتقرا لو كود تتعرف بان راه لا طابل بوست. alors je préfère انكم ديروا الكتابه اللي درت قبيله، ديروا لو نون يكون سينيفيكاتيف بحال هكذا، تتقراه تتعرف بان هاد لا طابل هادي سي اون طابل دو ميغراسيون بور موديفي ولا اجوتي كيكو شوز. بون دير التر، هنا عارف بان بغيت نزيد سلوغ اند اكتيف فين البوست تيبل، اوتوماتيكمون ملي تقول ليه بوست تيبل راه تيكري لك هاد لا فونكسيون هادي اللي فيها لو نون ديال لا طابل اللي بغيتي تموديفي. لا ميم شوز هنايا في الداون دار لنا سكيما تيبل، علاش ما دار لناش دروب؟ لانه ندروبي شنو ما عرفتش شنو غادي ندروبي. اوكي انا اللي غادي نعرف ماشي هو اللي غادي يعرف، انا اللي غادي نعرف. دونك غادي نحيد دابا هذا الفيشي اللي درنا في الاخر هذا، دونك ديليت اللي هو ما كانش سينيفيكاتيف. باغ كونط نخلي هذا اللي درنا فيه نون سينيفيكاتيف اد سلوك اند اكتيف تو بوست تيبل. اشنو بغيت ندير؟ بغيت نزيد جوج ديال لي شون. اوكي دونك هنايا بغيت نزيد دو شون في هاد الفيشي د ميغراسيون، ولكن الا درت رول باك شنو خاصو يوقع؟ في الرول باك بالنسبه لهاد الفيشي د ميغراسيون خاصو يحيد غير هاد لي دو شون. الوغ خصني نقولها ليه هنايا في الداون، نقول ليه شنو هما لي شون اللي بغيتك تحيد. دونك لا ميم شوز نستعمل بلو برينت تيبل تيري فلاش ونقول ليه دروب كولوم، ومونسيوني هنايا الكولوم اللي بغيت اللي هو سلوغ بوين فيرغول، والثاني هو اكتيف. اوكي مي لو بروبليم الا كان عندي بلوزيور شون واش غادي نبقى ندير هكذا اون ليست ديال لي شون اللي بغيت نموديفي؟ لا الا بغيت ندروبي دونك لا غادي نحيد هادشي هذا. وهاد لا ميثود دو دروب كولوم تستقبل سوا سترينغ سوا ان تابلو. دونك ندير هنايا تابلو، والدوزيام اتريبيو ولا دوزيام شون اللي بغيت نسوبريمي في لوكا ديال الرول باك هي اكتيف. يلا اجي نتيستيو دابا هادشي هذا. alors هاد لا ميغراسيون sert à ajouter deux champs في la table posts. اجي نفيريفي دابور لا طابل بوست اشنو فيها غير هاد لي شون. يلا دونك نمشيو لانفيت دو كوموند ديالنا اكزيكوتو اونكور اون فوا ميغريت PHP artisan migrate. فوالا اجي نشوفو دابا لا باز دو دوني اشنو وقع فيها، نديرو ريفريش. فوالا تزاد لنا سلوغ اند اكتيف، سلوغ اللي هو فارشار 140 و اكتيف تي انت اللي هو عنده لا طاي وحده اللي هي ليكيفالونس ديال بوليان في لوريونتي اوبجي. مزيان نادم معنا الحال وبغينا نديرو رول باك. يلا اجي نديرو رول باك. نورمالمون رول باك اش غادي سوبريمي؟ سوبريمي او غادي اكزيكوتي داون ديال لي ديرنيير ميغراسيون. لا ديرنيير ميغراسيون هي اللي درنا فيها الالتير، اللي درنا فيها لي دو شون. يلا رول باك اشنو غادي يدير؟ شوفوا معايا دابا باش رجعت للبوست ما فيهش الاكتيف وما فيهش السلوغ، وحتى الا مشيت للفيشي د ميغراسيون غادي تلقاو بانه سوبريما لا ديرنيير ميغراسيون. اوكي الوغ ما كناش شفنا بانه راه زاد هنايا ديرنيير ميغراسيون. نحاول اون لونسي اونكور اون فوا لا ديرنيير ميغراسيون. دونك غادي ندير الميغريت باش يبان لكم مزيان. غنشوفوا بانه غادي يزيد لينا اون لين جديده في ميغريشن. ريفريش فوالا ها هي اللي هي الاد سلوغ اكتيف اللي زاد لينا فيها لي دو شون ها هما سلوغ اند اكتيف. يلا دابا نديرو الرول باك.
وشوفوا واش غادي يوقع. غادي يحيد لينا يسوبريمي لينا لا ديرنيير ميغراسيون من ميغريشنز وغيحيد لينا هاد لي دو شون. بون نشوفوا دابور ميغريشنز، ها هي حيد لينا لا ديرنيير ميغراسيون، وحتى الا رجعت للبوست ما غاديش تلقاو فيها سلوغ اند اكتيف. ابليكيو هادشي هذا اللي درنا. شوفوا لا فيديو من الاول وركزوا معايا مزيان، ديروا لا بريز دو نوت و ابليكيو مورايا هادشي كامل. اللي ما فهمش مزيان يرجع لا فيديو بريسيدونت اللي درت فيها الانتروداكسيون شرحت لكم المعنى ديال ميغريشن، مي انا متاكد بانكم غادي تكونوا فاهمين. السلام عليكم.